السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول درا في بعض كيني كتاتني تنتوكو كنغسيني أرسي داغي مسحس. الدولة تبع أفريقيا ها إنكي تنمره أبليه أنغارو ويلي. دونالد ترامب داعش أبا سوقي أبو بكر البغدادي أكيني إديني ما يسير. أبو كوسكتني داعي مسح سيدا قد فكوتو أرسيه داغو أجابتهم من هبين إسماعيل عمر قلي أساكنا من هبوتنيه مدبلا أفريقيا إنكتينه مرس علىها إنو يا موسى فكي أكيني أنغاروليه يلما تمان قالوا هذا الولد كان كلي يقول سما أفريقيا لا صيحة جيدا وجهتهم عند في اللي بسيسون اللي عناهن قريتيه هو حقلها سوماليا ليبيا أكينيه أجابتهم من هبين إسماعيل عمر قلي أكون بالكن أرحب سيك جمدلا تماير قال لي كادوكو بيرا أضفنا أكني اللي ما تمامك سايا وغري أفريقيا إنكتينه وادلو يسكودر تكو ويتهيا بلس أكن بسكي هوتيل أكني اللي لونمو أتوكل بارو هبها أدوغاك أجابتك تمام ملاكها إنه يا مؤمن أحمد الشيخي تنكادو إثيوبيا أفجابتهم من الأوليته إنه يا محمد إدريس فرح أكني أسوكتم أتوهكو جمدلا أفريقيا إنكتينه مرس على إنه يا موسى أفكي أكني كاتوكل داغوس نبارو هبالي هنغارو اللي كي جمدلا ي أتوكل تمس على به يب أقبل سيتليه أبنا. Ont été reçus par son Excellence Monsieur le Président de la République. Nous sommes venus ici dans le cadre d'une retraite, la retraite annuelle des représentants. Gabutihum munu habba masakaddalu kun hegare arma'uku unneyukui. Afrika hinkitunu hafaktama makko kini takkil kahgitin namai asakutu tamumik maggum kini innu yfukunimi. Dirafik huggani nabbaru rafana lasaya ki dadal hagita dumehtanim kini iddi bushitnimi. gabuutii igaadad ficmahtanih tambaadho kinehiyetonna kinuku afrika hagaysaayo libiya sahaliltanih tambaadhodhayo shaad fanaltanihtan umaani tadhumehtanemek magumkini takkil eddi bushitnimiyo ligidak namalfikir labatanna haddiisil afrika hinkicinoh duwalih abbubtitaluatah tammagona haagidkaadu unnoysororexeehe وقريكي آمن حاجد النكي كل شيء ولا التكل دولة بلوكو نلهن أنغارويه أدل هاتوكو أقام دالبارو هبين إسماعيل عمر أقلي الشمبر كوميرسي كي جرمنا كويسو كدير تودي تادي أما كابي هي إنوي عبد العزيز المخلافي أكيني كادو كانغارو ليه يلم أتمان غاروكا هايتنينا نبما عرم عقرال يكي بارو هبا كنا بنا لا أكيني كادو كالتميتي ثنيتان إرغاها عرم عجيني هنغرا يو أبيه أتوكل قبوتي همونو هفكاد دونها ترفي مدبه سعلا هنويا يوسف موسى دوالي يتوه كالكادوكو جرمنا لا قبوتي همونو هفكاولايتو هنويا مسكدلي يا أدنا محمد أدلي تا يتونا كادوكو قبوتي لجرمنا ولايتو تانا أنكي أولستين أكيني كادوكو توكل جيت مكا سوكتمي أتوكل ابن مبارو فنتا أرحيه قبوتيهم منوكي جرمان فنتا ينيان أسيت اللوكبتي تو كالكادوك مقبارو عرب بارو مقبارو هوادو الكادوكو كي يزغل هنيهم فنتر وقت اللي ترينا أكين بارو هباكي التماير جاي كال أتميتي ولا الكينيك اللي كل سوكو أسوكي أجرمنا إرجعت وحا إتكتكي أكمل قبوتيهم من الأكن ينمي يكمل كادو كهات إرجع هاي تاني نهم عليه تنضفنا أكن كادو تكمي يته أجرمنا بزنس جايد ستاهيني ين أضفنا كني مراحسين مي أجرمنا أجتنا ليه ين أمراي كادو كو تمكن مالي قدلو تين هي كادو تنا هاركي بوديسني بروجي جماي فكاني أبي تنفره هي كادو إسامي يحنم أكني أتوكل قبوتيكي أرحيه شمبر الدكوميرسي كاتونا هاتر في مدبكا تودي تادي مكة بهنويا جرمنا كعبد العزيز المخلافي أكني كاتوكل داغوس نمية تمسع أبيهني هي بلا جيلاني كني قبعد. طبعا نحن هنا مع وفد اقتصادي ألماني يمثل قطاعات اقتصادية. تكل جرمنك شركة التسعولتي مجو قدوتن ميديجي تكني يلوجيتين تمايا تنهين أنجروه بحي تامالمي قبوتي فك جرمنا اللي هنا وليني مدبكي قبوتك أداجا أديك إنه هي تونك إنك جرمنكي
gabuuti fanatiniyan fantaraw candhafele saku oo bisohkini adxuku iyamaya gabuuti madurdadalih waadullo abtehtan bisoh marxu kadhamkini faylisamaytoh adxih laxbosano tahadataa magomkini bisoh itimi udhifanahkaadwina bisoh adxuk itamkini keti caagitamay akitoko sharikatitte waadullo nagayan fantaraw nifanatyanihitoh minkihe bisoh kahaynanah abeno أتوكل كال حقلتين قبوتي كتير في مدى به سعله هنو يوسف موسى دوالي لكن Ce qui est très important pour nous, c'est qu'il y a une relation d'abord. فيرو قدم مهم كتنيمي كي جرمان شركة تيكي نفنال نغايان فانتارو ينيه قبوتك أداقا عدليه تامتانا هنين الدادي كبال اللي هي كتياكتيناي إنكي نحتالي ستؤلوه إدنانو جرمان مدول تدريه بسوه مرحوه ودول قدم بسوه تهتم بادويو تنكينوكو نانو نفن أياماتيني شتالوك أبتي راقه هي نفن الدابي ممنس ديريه نك مقوم كيني إدي تنمي توه أرحيه كويتا الشركة التهوادلو بسوه مرحو إدي تنيه تنه كادونا توتا مومي جرسه يمركي دقا عكوكي أي دقا كان تبساكي بريتو كل سا بسي سانم إدي تنيه دولة بس يا سكتة كاتو ودولة كهتن تاموميكي مقوم كني أبينات أسنمو تو جمد الله قبوتي كيتو بريتم ملاكها إنو بيا مصطفى محمد محمود أساكنا إسامه تاميتو لعاهين هي عنداني تتايدكا كان إلا بانا هي نفانتينا سنتر دانكيباسيون دي ميكرو انتربريز الإديجي أنا فنها أكني هايستم أتوكل تاموميك تولي ترينا أكني كادوكا أقبع علمية منغوغلو تريتان تامومي أكني كادو عنداني تتبانو يتوهو أرحيه تامومي هي أيدكا كنايا حتى مسينال سدو ينغ حلونو كادوكو عنداني تتكادو كيسامبوهو عنداني تي اللي تاميتو دعاهين هي قريتي تا أهوادو المكني تكين برسانم أكني هي اللي حلسك كنا نساكو يؤتكي اللي حيك يعني هن عنداني تتا معرله يعني هن أيدك كن أبقى سجيني متمسين الصدو أنجح حلونه هو يو هو أساكو ميكرو انتربريز إديجي هاي تنحتين إسامبوه من شركة فكان مسامي كين هي حين أكني هاتو كلمة قصة قلتي أسوكتي تمسا قلتي اللي كادو كو أنقروا اللي هني كلمة قومت كان اللي جابيني اللي حلسك كنا نساكو تكي أبيني هني تامومي اللي حيك هني هن عندني تاي كادو كايدا كان دي أبي هني هي كادو كنا بما أكن يسوكو تمي منستر هاتو كلي كين اللي هنقروا كادو كلي اللي هني كلمة قومت كني واللي أبانا هني تاما يسوكو در عند فيله هي أفاتتي هاتو هو جمد الكادو كو تمتا ما كادو جريسي هان هي كادو كوريه بسوخ أنا مال أكن كنا أفر مي تمكن سريدو إساك عمر رايكاتونها تمفنتنا كاسعلها إنو بتا أكن كادو كو إيابتمي سبتتني تيابلا عنداني تي أساكنا تامسين السدو ينجح ليه عنداني تاويش تامسين حيتي حل وهي حل إجيونو تمفنتني كدفرتني كاسيسيه لحل سكا كن ساكو تكي لحيك هني عنداني تمعرلو كبيني هني أيدكا كانتا أساكو تم عند الشركة تي إسامه هايستونو دي أنا هي نم أكن إتم التمكن كادو كو شركة سعال كني كادو كو يابتمي ملاكات تلعب لكم ممكن كل أمي هني كل شركة دكني كأحسن تو كو جمد الرسيلة كو عافية ملاكها إنه يا محمد ورسما الديرية أساكنا سنتامها مدى بالله محمد مصطفى أورس في يتنا مصري أولا يتوجبتهم من الأسبوع مقاعسيني أكني أنقرب ليه يلم تماها كنا بقفني أكني مصر أولا يتي ملاكة أبيمي نهار سيقفني أكني كادو كويو هاتو كل مسرب لو يتوكي ملاكا سيتا اللي تامتو دعتاتيتان قريتي تتكني يابين مي ملاكا اسن نلعرك بهني جيا بلا ترعلو كو سكدر كون نبقفني كتبه يلا ها كل سلي قد كني كا اغا سميتو كو غمدل كادو كو مسرب لو يتسن نلعرك كادو كو عافيه تاوادلو منغغلو يني هان تامومي ابانا تغبا اسغل لي هكن اوكلي اكني الليم هاتو هجم درسيدا غوكو يعني هني هندا غوتو حايتكي غبوتي امونلو افريكا لا ونو يعني هنا اتر في زليكاف سيتي ها هي ويشو كدنو كسونو هو معرلي تني تنضفينا اكني كاوتكمي تمدفينا مراحسما غبوتي كي اتر في ملاكها انو يمسك دلي غفتا حسن محمد ابراهيم اكني توكل كادو كو بينيد ادو غلاولا تو وتبربرا منزي ادغيت مكا سوكتي هيغال ليمرو دغلا مدور مروه افريكا هو المدور مرو على هنو دكتور سليمان عبد الله ادسغي توكل كادو كو غبوتي كتير في مدبه صالح هنو يوسف موسى دولكني ادي سوكتمي
أتوكل سينك هروك سجو إننا مجو أسعولتك إنك هذا أجتك تنجلمية أكنتم كفريتك كهتنيتن أدوالتي أكن كادوكو في المهتني ما أرحيه أفريقيا الكادوكو ونهي نهيان ترفي أرح أدقه يو تمضى فينك هذا فهتوقع حقتي كادوكو أتوهي هو دلو سيتينجي تكنيك كل إكي هي تهتنيتن هذا فكل حبوت مقتونه أسبكرار أرحت هنم أكني أتوكل قبوتي كتير في ملكها إنو بيمسك دلي حسن محمد إبراهيم كني يبتي ملاكات مكل لأبيه ينهي جابلا قبوتيهم منو توحايت كنتم كيف ريتك كتريتن دواليتي أفريقيا لا ونو ينهيان أتر فيه حاجة أرح أدقه أسيتلو كويتوا دلو فرما فنتك كي هاي تتلوه تنكسسيه أتمضى فينا هذا الكادو كديبو ستين هين أملوا لي توقع حقيت جبوتيهم من الترفيه حاجة عند في بحث وكدتو دي على اللي إيرام أكني إيمية أما قراك تمبارو لك هذا فايوش كودر كهينجلني في ما يأدو تتكهيك كلمة أكني يابميتو هو أفريقيا أسن ترفي تالي ترفي وادل كويش كودر بنو هين ترفي راح أدك سنم أكني أجبوتيه أمنلو هاتونا كادو تام وزارتك تدتا دي مكابيه إنو يا مسك دلي عبد الله علي محمد توقع حقتك كونتس وادلو شيرة هوتيل لك سوتي تنضفنك إلا حبتو مكتن ميه عفايدا أمير عسي أتما عفايدا أدل ويسو كدري نما يروح دي كما لا يتكي غرا سوتي تما عفايدا يتوكل مقومت ولا ليني تامو ميه أدي حاجة تدو ميمليه هسي هذا يتبري كادوكو اللي تامي تاهيني كل غرك اللي مويسو كدري كاجي سوسونه سكتي تمضعها رمي تنام فرد تامتيا أكني يبكني كل كل سكسجمي أتونا كادو كسول ميه يعني أجابه كادو كويس كدر جرك لونه يعني أكون شيء لحلسها أساكو لحلسها كده كني يعني أتو كونجكتول لترينا أكني أساكونا مدنيه الدبوستني يعني ملولك عموديه أسكتي أتوه جمد الله رسيلا وكو ينهي هندا وتوه حق تكرسد المجوس عولتي إدت إنجليزي تندفينا سجل هاي تهدها آتك هي أكن بسكيل أكني أفكمتي أتبدأ فينا كما لا أتككني أجرك سكتمي ملحين هاي تهده هو سكدر على بدل تكيتني تندفينا أكني توه أرحي تمضى فينا اللي مقعسين مي عالم أيه وسكدر أجت بدلنكيه أبغو عنو لسده ينجح اللي أكني هاتونا كادو جيتا مالينوه يدريني هين مالي الكادو كوسده ينجح اللي معرلتني تم عطتوه وهذلو تنجح اللي تام تاتني تن أميني تيتود قبل اللي معرلتني تم عطا اللي بيقولوا لي أنا هين أجري تيتا أكني كادو كو أجار الدين مية هاتوكل ولا لا مجوا دول كني يكل شيء كادو كو حكومة أدو تيتي مالحنا باروه أفكني كادوكو تما إغلا تنجلميتوه كود ديفوارا يا أنغولا يا مدغاسكار يا سنغال يا موريتانيا يا كونغو يا جبوتيهم منو أكني أتوه جمد الله جبوتيكي أجت عندك حنجر دلائتو هنيويا جنرال زكريا شيخي إبراهيم توها إتكاساكو سني تامها أما دبلا تركيا ها أولويتو جبوتي نويا سالم ليفنت سهينكا أكني أنغرب ليه يلما تركيا هؤلاء أرحيه قط عندك حنقر دلائتو هني وجنغال زكريا شيخ إبراهيم تقفني كون نبوض اللي أبيه يعني كل كاتونها تركيا كأوليني مدبك التشديد ديفونس كوسيت وادل سعلها يعني هن أتوكبيتا أكني كادو كو أكاوك لسمي جبوتيهم منه أفكا جنغال زكريا هدوغاك جنرال ديفيزيون هني ومسكر دلقيفتا حسن علي كامل أكني سكتميتو نكادو كو أجت عندك كسر كسلويتها اللي تنقلنا له محمد كاد نجي أكنيه أتوكلنا مد إنكي تركيا كي جبوتيه من فنتينها سيتا لوكبيت أكني جابين مي توكل كادوكو أكو سيتي أميلتر عند بواد لينكي سيتا ده اللي تعمتون أنا هنين أجرتتا أكني أجردين ما أتوه جمد الله رسيلا وكيني هني هندا وتوقع حقيتك بديسا يدحير عندي قرتكوت الإديجي هاي تنايا أقتل كادوك مارين الناسيونالايا أتوه كل كادوك مجوبا دوراي ويشو كدر في مها إدي إنو وكين اللي إتهيا كادوك جبا إدي السجلوكو بديسا يدحيره وادل عند فلوكو عصبملولي أكني راح أدك سلميته عصبد الله كهتاري جنينا بدل مراكب مكيسات نهتن أمينتي
عند في بحتي هي هو دولكادو كو بديسا هيدا حيري عندي قرتو كتو لديجي هاي تنا أبتحتني تنا أجي حلود جبا يسقلونه هو مجلس علتي أكيد نكادو شيء تلو كبيت وادو الفيرما فنت كتير كميتو هو كل مني كماندون يو تنهكادو كو أمريكا كا تنجل أمريكا أوليني ماذا بحكا تنهكادو سأله هنو ألكسندر أميلتون ويو أميرال لا كورو يو تو كالكادو كو أفريقيا كو أمريكا ها عندي كاتونا بديسا يهدا حيري هو دلو كدفر التنهية أكيد نكادو عفايدة أتنجلم نما تمع عفايدة كهدف توقع حقيتك بدل المراكب مكيسات نستن أمي ترسله اللي ينجح اللي هي جرتي تلا عصبة مكني راحت هنم أكيد نيه أجيت مالينو تلي موكادو كو بدت أجيت فرك أبانا هي الكادو سده ينجح اللي نميه بديسا يقدر عصات نستن أمي تلكادو كو معرض ينجح اللونه عصبة مكني راحت هنا سيت اللي تعمتون لعنه هي جرتي تأجر نم أكيد أجابوتي كيف بديسا هيدا حيري عندي قرتو قلت لي دقي هاي تنا أجت أمرني يتوه كالكادو كو مجلس علتي إدي تنجلي مجبارو لها أفكني كادو كو تمع فايدة تنجلي نميتو هو تنجل أمريكا يا فرنسا يا غريسي يا جورجي يا مصري يا صوماليا يا كينيا يا موزمبيكي سيشيل كيتو نكادو إلي موريسي أكني أكتلاس إكسبريس كهدف توقع حقيتك أصلا معرلو كويس قدر جبوتي هم منوديه لونه هني فانترو عند في بديسا يهدا حيري وادو الأبانم أكنيه تنهكادو كو بابل مندب وادو الكادو كو سايحة جيدا در عصات نيثن أمينيتي سيفتو تلسدوه عند فلوك ينجح اللي نم أكني أتوه أوجا مدلا أفريقيا ما أكتون نكادو تنجلي أمريكا ها أوليني مدي بها فكاو سأل أكني يبتي أتمسعال تكل أبيهني هي جبلان هركا فاتولي يرم إي جبوتي كي بديسا هيدا حيري عندي أجت ماري ويش قدري بديسا هيدا حيري وادول أبانا هين جحلو يو. أمريكا سفارتك تام حاجيدها سعليا به نما سنتك سيدي حيث هدتا نهتن عفايدة أنجلمي بدي حاجيدا جبوتي لي كدفرتو قحتم ديقويتا توي نما حاجيدي لي درابت تلوك أبانه إيا إنكي هدفكني لمي أمريكا وسيوهانديان بدي إسايا كادونا تنجيه لي توساي كادونا بدلاها أماني تكيهيها حالي هيكا جيانان جده تكيتان درابي كتراس إكسبرسي درابي يبتهتن بارورا بدلا لسهتن عندي كي بدي عندي تتلوكو تامي تفدين تهاي بدل تكيتن أماني كيه داغو كادونا جيانا فدين تتو أماني تكوستونو كتراس إكسبرس سنت نمال في تمن كي سجالها أمريكا كوموندو يو تدرا فيه فو حتى تنمي عالم لا بدي سايكي بدل لونو ينين باتي كه جدوي تنها أبانا ين جحلوت كني حلتن تمدرابي كال حجلتمي كوره أميرال كنيه استوكل يبته كتلاس إكسبرس أجرابي تساكو أبنهاي بدلاها أمريكا عندي أبتهتن أجرابتي أروح ينا تحتني بحتمي أبدلا همان جبدا بنياني إياها أسيا أنديا بدلا أمان حاجد يمعو كنيه يتويكا دونا تتلوك أبانا مالتايسم نوبلي كتلاس أجرابه عدمو كاكنا مالفي تمانكي تيهي توكي تاكي إتلوك أبتو ديكوسانم أبنهي تهلوكو أدرا فلتان كي قرر أبلوك أبنهي مدي هجابوتلي بدي أمانة أرحت هاينا نمد عالتامتنو تسنتا درافه تن بدي عندي بد إلى لسهتن عندي حكومة عالم مري إنكي إد إينجل كتلاس إكسبريسي تمعلو تو جمد البديسة يهدا حيري عنده يا كوموندونكو اللي سجس على هنويا محمد عدا ومحمد أكيني كاتوكي اللي كتبا آتح. Atlas Express est une occasion unique de renforcer activement la coopération et la collaboration régionale. اللي سجاه بدي لسه عندي هبا يا به إيم كتلاس إكسبرس أجربه ما يفكاني تك تساكويو تو ما يفكاني تجحتكي بدي ده حير التكل سهي تتلو كبانا فردين تحتنا تامومي كني بدي ده حير هو دلو هداجي تبان تبساي تتلو كابتو ستين فنار
يكل سينمي تما درا فيه أفريقهم أرحت هايتهتنا درابي إكينيه جبوتي سوماليا كينيا الموريسي منغو بارو ركالها إدي تستفيدي تندرابي إكيني باب المندباي عدن بدنايتو وهونا لا بدي إدا حيرنمه اللي فردينتهاي تما درابي تهلكادونا نبامكني كدفرط جحلم درابي إيجابوتي بدل هال دحيري سهتن عندي بدي عندي سني العركة درابت تنقلين فردينتا أبتا مهي قلقلو كني تنمتو درابت يستفيدونه كتلاس إكسبريسي الدرابي لونو ينين إدقاكي جيون وانا ينين بريتو يستفيده يمرا يكينمني بدي عندي كي بد إلى سهتن عندي يكينم كيني عاقتا أتوكل كادو كالي حقلتهم قبوتيكي أقاتا أماريني كادو كلنا لأكنيه أتمسع الكادو كو أبيهني هياب أهقوال سيتاليه أبنو. behalf of Djibouti Army Forces, I would like first and foremost to extend a warm بدي عنده كولونيل يابه يمتسا كتاكل كهجيتي من كتلاس إكسبرس هي درابه ما يفكاني درابه أفريقيا بارو دلا دفله جرسانها بانحين تام أرعوكي عند في باسيسون هني رسولو بد إلى لساتن عندكي بدي عنده مراكب بتحتن عنده كدفرو تقحلي تما أدرابه تنه تنبتو أرحت قحتامك هدفا تتلوك تامتانهاي بدل تكي مهداغو هو تتح ايحينيه تو انكيه بدل تكي تن امانتي كوستونو هو تتلوك تامتانا فردينتا تسنتا هاد تنجليه تنبارو رحتو قحتي كومورو أمريكا فرنسا هنديا كينيا مدغشقر موريسي موزامبيك برتغال تشيلي صومالي انكيه اد تنتما اغرابي يفكون هني كهتاريجيننا أفريقيا جايسلها استراتيجيكي تنمي بدلا مراكبي مكسه يمرها جيتا ألفانها كيني دكادونا سده ينجحلونه أرحت هيني مكو كيني أتوه جمد الرسيلة جوكو إركلله يعني هم مريه حاجة دا يدمه هني هنداجو أكنيه إركلله هني هم مريه أمد به عايشين هني ولدو علي سعيد محمود توجه اعتقادكو أساكنا معرلي تنتن طفنا أكني فقط عفايدك كأبيمو أتمع عفايدك توجه اعتكي فرنسا وكاتونها دودتي أيتي ككها يعني يمرها أفتبرتو إلا بنا يعني فانتينال أكني جرسينمي يكها أجرسينمي بلا حدوده ميديترانيه إغلاي إمس بيل سينمو قاعسي هايتي أكني أكتوبر السكرباتنا كيما الحيني إلا لباتنا كي سقال فنها إلا بير فنها جركني سوقلي ما تما أيدك كنا أيتي ككها يعني يمرها كي تنهكادو كودو ديتي يعني يمرها أفتحا جيدا وجهها تمكين اللي سهل لسناها أفتبر التكادكو أكنت اللي أبون لعناه إن أجرتي تها أوادلو تمكل أدمرا أكني تما أيدك كان كنت أبتم أتوه جمد الرسيلة جوكو ما يصدق أكني التنمية ربي ما يصدق التنيه عبدي علي إسماعيل أجنّجيو الدنيا سلالو كيسي هني هندبعها أربيه أبورما أكني جنّجيو اللي ربي مية اللي جدا كاسقلت بنكي نم مكرمة أنو كني ربي مية أتمكن نجيتو حائتك الدنيا سلالو نم مجبنا أكاكراتي هداي لوك طبعا كيف ريح حبي هداي لود دايلو كمرتون كي سجل أتكني أكاكراتي مية عبدي علي إسماعيل أجن نجيو رشيد عبدي علي نيجي دايتون اللي تامتها ينا نيكوليجيه أبك أكني سكتم كاير به يلي الدنيا تيسيتني أخيرا يحيناها أكاكرا عيني هم برادهم رحكاتنا هي من كسب يلي حيناها إنا لله وإنا إليه راجعون رسيلا جوكو عالندا جول أتبينه عالندا جوكو دونالد ترامب تنجل أمريكا ها أبا هنويا أساكنا إسلام دولة السني مقع استيتريه تن أجاد ليس على سوقي أبو بكر البغدادي أكني كايربا أكني كادوكو يسدقي عدو يسميه أتوكل يحيي هي كتبها أدلا كسيسه الدبيمه داعش إجاد لتوحى إتكي عالم الصيحة جيدا من الدر عسنو أرحكو أقوتي توي هذا فلوس تهتني تان أمينتي شفتوتي ويلي سكنم أكسيسه أتموي لسالكادوك مجبارو لها السعودي مجبارو لسدو كين تنجح اللي أجري كلا كينت يكون هو يسقطهن ما يكادوكو أن يكينكي كينت برعته كادوكو عند فلكو مجبر لها فكين ننجح اللي عندي وادلو يو عرب وادلو يو أرض وادلو كيه معرف وحكينت جرايسك سجنيه أسا كنا اللي حبوه
إسلام دولة تلسيني موقع السيتري ثانقاد لكيس على سوقي أبو بكر البغدادي إذن أكني عدو اسم كتبت كاسوك تنين داقي أما قدتني كيادي هذا علوكني كتبتني من كل سلقة دقيقة وانك رعتتني الدلار حبسيني كناها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.